مع خونا الهادي، هو من تيزي وزو وعايش في باري. Regardez comment le monde il est petit. Hein. Dimanche 12 avril. Hein. Mon père il m'a envoyé un message. Regardez hein, la vidéo, regardez hein. Ouvrir le lien. Regardez hein. Et je lui ai répondu Blida, beaucoup de motos. Inch'Allah on va y aller. Tu vois et خاوتي قال لكم الدنيا باللي صغيره، شوف والله تلاقيت به في ال pompe à essence، انا ما نعرفه، ما تلاقيت به في فيسبوك، ما نعرفوش كاع. يعني نقصروا وليتو الفيديو، باباه بعث له فيديو، قالوا شو هذا فيديو في بليده. ان شاء الله تجي عندي بليده ونرحب بك عندي، والله مرحبا بك و ça fait plaisir. الله بارك الله فيك، مرحبا بك، طريق السلامه، ربي يحفظك. تلاقيت مع خويا الهادي par hasard في طريق في pompe à essence، الله يبارك، هو motard. شوف المحبه تاع les motards، ما يعرفنيش وما نعرفوش، صح الله يبارك، اقسم بالله غير تقول عندنا عامين ولا 5 سنين ولا 10 سنين باللي نعرفوا بعض مع بعض. وحاجه اللي عجبتني فيه بزاف بزاف، كان هو والزوجه تاعو الله يبارك محجبه ب les casques، وحاجه الشابه، حاجه اللي دخل في قلبي بزاف بزاف فيها، داير اعلام تاع الجزائر في الموضوع. انا تروح تبع ال drapeau تاع الجزائر. خويا بارك الله فيك. Excusez-moi parce que je parle pas arabe, mais j'ai rencontré un frère, Mashallah, j'ai 1000, magnifique. Un frère, il m'a accueilli, il m'a montré comment ça se passe la moto en Algérie, il m'a montré des vraies archives. Ça fait très plaisir et vraiment magnifique. Voilà. ومرحبا بك عندي في البليده، نستناك ان شاء الله تجي باذن الله. إن شاء الله، صح. والمدام تاعك نديها عند الام تاعي. إن شاء الله. والله مرحبا بك. صح. حبيت نعطيك هدايا، الله غالب راني نعطيك هدايا صغيره برك. اول واحد خاوتي راح نعطي له الشعار واللوغو تاعي، هو حيديرو في الدراجه تاعو، وهذه مش من الدوله اللي حيديرنا فيها الفيديو ان شاء الله. إن شاء الله. خويا بارك الله إن شاء الله فيك. une vidéo à Paris, إن شاء الله. Là, on va mettre. Voilà. Merci beaucoup، بارك الله فيك. Avec plaisir, mon frère. بارك Voilà. الله. Une vidéo en France, إن شاء الله, promis. بارك الله فيك، ربي يحفظك، بارك الله فيك. بسلامة.